تساقط الشعر وعدم نموه بشكل طبيعي من أكتر الأمور اللي بتسبب الضيق والقلق، خصوصا عند السيدات والفتيات، لأننا دايما كتير بنهتم بجمال وصحة الشعر. الأطباء بيقدموا كتير من الحلول والأدوية لعلاج المشكلة دي، ومن الأدوية المتاحة واللي بتتباع بكميات كبيرة هو مينوكسيديل فورت. بيتم استخدام الدواء ده موضعيا على فروة الراس. بيساعد في ايه؟ بيساعد ان هو ينشط البصيلات لنمو الشعر، بيقلل معدل تساقطه خصوصا في حالات الصلع والمعاناة من خلل الهرموني. اكتر منتج على الاطلاق بيطول وبيساعد في زيادة كثافة الشعر، وده كله بيبان في وقت قليل جدا جدا جدا. حتى لو شعرك بقى اصلع، حتى لو بتعاني من فراغات، بتعاني ان شعرك عاجز مش بيطول، في خشونة، في جفاف، المنتج بيحالك كل المشاكل دي. تعالوا نتعرف اكتر على كافة التفاصيل المتعلقة بالدواء عشان تبقي عارفة انت بتحطي ايه على شعرك وايه اللي شعرك بيستفاده. لايك على اللايك وشير للفيديو واشتركي في القناة. بسم الله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. اهلا بكم حبايبي متابعات الوفيات لقناة معلومة علشانك. يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة وانتوا بتشاهدوا حلقة اليوم. كتير مننا للأسف الشديد بقى بيتعرض لضغوطات نفسية، بيتعرض لمشاكل إجهاد، توتر، تغيرات في الهرمونات، حمل، رضاعة وغيرها. كل الحاجات دي بتسبب وسوء التغذية طبعا بيسبب تساقط الشعر، بيوصل معانا إلى الصلع. والموضوع ما بقاش واقف بس على الرجال، الموضوع كمان بقى للسيدات. يمكن كتير مننا سواء سيدات أو رجال بقى الموضوع ده بيسبب لهم إزعاج وإحراج شديد جدا جدا، وكتير بيلجأ للكتير من المنتجات للأسف الشديد بتكون نتيجتها تكاد تكون معدومة. فلو انت دفعتي مبالغ كبيرة، رحتي لدكاترة كتير، استخدمتي منتجات كتيرة، لجأتي للوصفات والمنتجات والعشبية وكل الحاجات دي باءت بالفشل، ركزي معايا كويس قوي عشان هقولك على أقوى منتج على الإطلاق لعلاج الصلع وتساقط الشعر. بيعمل المينوكسيديل فورت على زيادة نمو الشعر من خلال تنشيط الدورة الدموية للبصيلات، بيساعد في زيادة نمو جذور الشعر وبالتالي بيزود من نمو الشعر وطوله. كمان المادة الفعالة بتعمل على إثارة خلايا جذور الشعر الكامنة، فبتتحول إلى خلايا نشطة، فبده بيساعد على زيادة نمو الشعر. بمعنى أدق وصريح، حتى لو شعرك عاجز عن النمو وصل لحتة كده مش بعد كده بيعرفش يطول عنها، المادة اللي فيه بتجبر الشعر ان هو يطول وينبت مرة أخرى. كمان بيحفز نمو الشعر بشرط الاستمرار في الاستخدام على الأقل 12 أسبوع حتى الحصول على أفضل النتائج أو وفقا لإرشادات الطبيب. من أهم الحاجات اللي بيعملها إن هو بيعالج الصلع الوراثي سواء عند الرجال أو حتى كمان السيدات. علاج أيضا مهم لمرضى الثعلبة عند الجنسين، لأنه بيساعد على نمو الشعر في الأماكن اللي بيحدث فيها المشكلة دي خلال 3 إلى 6 أشهر من الاستخدام المتواصل. كمان بينشط نمو الشعر خلال فترة العلاج الكيميائي عند مرضى الأورام السرطانية. وكمان من الحاجات اللي لاحظتها في استخدامه ان هو علاج فعال لتساقط الشعر الناتج عن المشكلات النفسية. مهم ان احنا نغسل ايدينا كويس جدا قبل وبعد الاستخدام. الجرعة اليومية بيتم تحديدها من قبل الطبيب، وفي العادي بيكون عبارة من 1 حتى 2 ملي على المنطقة المصابة، ويجب عدم استخدام الدواء على الأماكن الغير مصابة. بيتم وضعه على الشعر الجاف، وبلاش نستخدم مجفف الشعر بعد استخدام المستحضر، ويفضل ترك المستحضر على الشعر لمدة 4 ساعات على الأقل قبل ما نغسل الشعر. المستحضر ده بيتم استخدامه موضعيا، وفي حالة تناوله بالفم عن طريق الخطأ يجب التوجه للطوارئ على الفور. احتياطات وحاجات مهمة لازم تاخديها في عين الاعتبار: لا يستخدم للأطفال أو الصغار، لا يستخدم للمرضى الجهاز العصبي، أو لا يستخدم على المناطق الجلد يكون فيها ملتهب أو فيها خدوش أو حروق. ما ينفعش نستخدمه بالقرب من منطقة العين.
منينفعش نستخدمه إلا بشكل موضعي فقط، بلاش نستخدمه على الأماكن المصابة بالجروح أو كمان لكبار السن فوق 60 سنة. قد تظهر بعض الأعراض الجانبية عند استخدام المينوكسيديل فورت، على الرغم من إنها قليلة ولكن يجب الانتباه إليها والتوقف عن الاستخدام واستشارة الطبيب. من أهم الأعراض الهياج، حكة شديدة في فروة الراس، زيادة في نمو شعر الحاجبين والجبين بشكل واضح، احمرار شديد في فروة الراس، تقشير فروة الراس، تورم في الوجه كأحد أعراض الحساسية للمادة الفعالة. أما لو استخدم بطريقة غلط أو استخدم بكمية كبيرة ممكن يحدث امتصاص كبير للمادة الفعالة في الدم، فده ممكن يسبب أعراض قوية من أهمها وجع الصدر، سرعة ضربات القلب، ارتفاع ضغط الدم، حدوث تورمات في أنحاء مختلفة من الجسم، وارتفاع النشاط الدرقي. نصيحتي ليكي ان انت تهتمي كويس جدا بأكل الأكلات اللي بتقوي الشعر، منها البيض بيعتبر من أكتر المصادر الطبيعية للبروتين والمواد المغذية وبعض الفيتامينات. البروتين بيبني الشعر، عشان كده هو مهم في النظام الغذائي للناس اللي بتعاني من شعر ضعيف أو متقصر. اهتمي باليوسفي. اليوسفي غالبا ما بيرتبط تساقط الشعر بنقص الحديد، حيث من المهم الحصول على كميات كافية من الحديد وتحسين امتصاصه. فيتامين ج الموجود في اليوسفي ضروري جدا في النظام الغذائي، لأنه بيساعد على تحسين امتصاص الحديد في الجسم وبالتالي بيزود من قوة الشعر. كمان من الأطعمة المعززة للشعر لاحتوائه على كميات كويسة جدا من فيتامين سي. وما ننساش كمان السبانخ مثال على الغذاء اللي بيحفز الشعر لاحتوائه على فيتامين أ الضروري لإنتاج الدهون في فروة الراس ومنع جفافها، بالإضافة إن هو مصدر كويس جدا وغني جدا بالفيتامينات والمعادن المهمة لصحة الشعر. الأسماك برضو هي أحد مصادر أوميجا 3 وفيتامين د وبعض الأحماض الدهنية اللي بتزود من نشاط بعض البروتينات في الجسم، وبالتالي بتحسن نمو الشعر وقوته وبتقلل من تساقط الشعر. اهتموا جدا بالأغذية دي مع الاهتمام بعدم غسل الشعر بشكل يومي، عدم استخدام منتجات تحتوي على السلفات أو السيليكون أو البرابين، ما تغسليش شعرك بكثرة، ما تمشطيش الشعر وهو مبلول. كل الحاجات دي هتحافظ ان شعرك يكون طويل قوي صحي لامع، وكمان يبدأ ينمو مرة اخرى من جديد. ولو بتعاني من احد الامراض اللي بتسبب تساقط الشعر فمهم جدا تعالجيها.